اسمها تفل، بتحكي عن حب من طرف واحد وعلاقة بالمطلق ما حتزبط، بس أنا حاسس بمشاعر بدي أعبر عنه. okay. حاسس بحب بدي أعبر عنه، بس هو الفكرة مش بالموضوع، الفكرة كيف طرحت الموضوع وكيف انصاغ. مثلا إحدى الجمل اللي بقول فيها بما معناه معروف لاجئ لا وطن ضلوا ما تفل، ما شافوا اللي شفته أنا، ما عرفوا بعيونا بلد، بلجأ أنا بقوى وما لك غير الكل. بما معناه بظل هذا الشخص يلي ما حاسس باللا انتماء وإنه ما عنده بلد، هو قرر إنه لما قرر بده يلجأ لحدا أو يلجأ لعيون حدا، لا غير متاح أساسا. فعم بحكي عن هي الكسرة اللي صابتني، شعور الوحدة، وإنه هذا الشخص ما يعني ما ممكن يكون معي بالمطلق، عم بحكي. فهذا موضوع بس ما تفل بطريقة